تشوفي دوكا المدير من الجانب تاع الخدمه، من جانب تسمى du côté professionnel، مليح يكون صارم بزاف ماشي شويه. ومن جهة واحدة اخرى مليح ثاني كيكون متفهم شوية الاوضاع والظروف تاع الشخص اللي راهو يخدم معاه. ولا غير تجربتي انا شخصيا نحمد ربي ونشكره اللي طحت نقدر نقول لك مع مدير ماشي غير متفهم، متفهم وشوية زيادة لهيه. donc والله يعني انا المدير تاعي شخصيا نحترمه بزاف، ونقدر نقول لك نوجه له رسالة من هذا المنبر ونقول له عمري ما حننسى التجربة تاعي معك، ونشكره بزاف بزاف بزاف. برايك كيفاش لازم تكون معاملة المدير للموظف؟ انا نقول يعني ربما دوكا اللي يقول لك علاش يدير هكذا، لكن كانسان نقول هو بو كمدير يعني يقدر يكون صارم، لكن كانسان في بعض المواقف ربما عمال عنده عمال ولا عنده un cas spécial، ça veut dire ربما جات ليه امراة بالك محتاجه الحاجة ولا حبت تدي يعني نهارات، donc عندها ظروف ما يستعملش معاها يعني genre تاع حقره ولا يبين le poste تاعو هو كمدير، لانه لازم يكون انسان ومدير en même temps. احنا نقولوا ان المسؤولية ربما يعني في l'administration هي واعرة شوية لان المسؤولية راهي صعيبة، لكن يعني الكاريزما تاع مدير حتى هو يعني لازم يكون posé quand même. احنا ما نقولوش راه يزيد عليها، donc كاين نوع من الالتزام. نعرفوا احنا ملي كنا صغار كي تسمعي مدير زعما تشوفي واحد متكبر، هو يعني لو كان تحوسي تفهمي تلقاي باللي هذاك le poste ي demander يعني نوع من نقدر نقول انايا la discipline، ça veut dire تكوني disciplinée. عجل كيفاش تلقاي مدير يدير سمير، ça se fait pas quand même. لازم تفهموا المسؤوليات هذا. وشنو نقولوا يعني المدير انك منين داك ما تكونش عاصي بزاف ولا تكون واعر بزاف.